السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. كيف ما كتشوفوا اليوم في الصورة غنصايب معكم مسيمنات عامرين بالخضره، طريقه جديدة سهلة مبسطه، كيجيو لذاذ وبنان بزاف. عجينه سحريه البنات. هاد العجينة عندي كيلو ال force، درت فيه معلقه الزيت، معلقه العسل، شوية الملحة، راس معلقه ديال الخميره فورية. صافي، عجنتهم بالماء بارد غطيتهم بالبلاستيك وخليتهم تما، وعندي واحد 2 سوايع العجينة خليوها قاصحه. درت هنا الخضرة البنات، عندي الفلفله حمراء وخضراء، البصله، الزيتون، خيزو والقرعه خضراء كيف ما كتشوفوا، والشحمه. عندي شوية ديال الحبق هكا سخنته وحكيته، عندي شوية الزعتر، شوية اليازير. اللي ما بغاش الشحمه البنات يدير كفته. عندي البزار، سكينجبير، الخرقوم، قزبر حبوب، ضويمه ديال الثومه، التحميره والملحه، شوية ديال الزيت بلديه باش غادي نشحر الخضرة، حيت كاينه عندي الشحمه ما غندير الزيت الرومية، غندير غير شوية بلديه حتى الاخير. شديت ديك المقيله عندي تما، غندير خيزو والقرعه والبصله والشحمه والزيتون، المهم الخضرة كاملة اللي عندي غنديرها في ديك المقيله باش تشحر. هنا البنات علاش شفتوني كان الهضرة دايرة؟ حيت كان عندي الفيديو طويل، داكشي علاش كيبان لكم هكا تزربتو شوية. صافي، كنديرو في هاد المقيله، كندير ليه العطريه اللي عندي كامله، ديك الضويمه ديال الثومه راه كتجيب مذاق زوين. غنديرو في هاد المقيله، غنخليه تيتشحر. الا كنتو غديروا الطون تيطيب الخضرة عاد ديروا الطون، ما ديروهش في الاول، ولا كفته ولا la dinde ولا اللي عندكم موجود. ما عندكمش تكافيو غير بالخضيره هكا وشي ضويمه ديال البقري. صافي، القزبر حبوب البنات، الزعتر والحبق، و هذيك كليلة الجبل ولا نقولوا لها حنا اليازير، كل واحد واش تيسميها. صافي، غنشحر ديك الخضيره، ما نخليوهاش طيب مزيان، غير شي شوية باش ما ترونش. حنا حاجتنا فيها تبقى هكاك على شكل طولي، كتجي زوينة. صافي، تيبان لكم ما بقاش فيها الماء، وطفيو عليها، طفيو عليها، نخليوها تتبرد ونصفيوها في واحد الشبيكه. حاجتنا بداك ليدام هو اللي غنسمنو به دوك المسيمنات. العجينة عندنا اللي درنا في البلاستيك هي تبارك الله دلكات راسها، ما في الاول ما دلكناهاش غير جمعناها، هي تبارك الله ولات رطبه. العجينة دائما تخليوها قاصحة ديال المسمن باش تعطيكم ديك التقرويشه ديال ملي تكونوا تاكلوا في المسمن، ما يكونش كتحسوا به مرخي في يديكم. هاد العجينة البنات اللي عطيتكم راه ديروا بها اي حاجة معمره، اي حاجة غتعمروها ديروها في بهاد العجينة. كيكون تعمروها بالدجاج، كاو ديك العمارة ديال البسطيله، كنديروا المالح الحلو، اي حاجة هاد العجينة كتجي فيها زوينة. الخميره ما تكثروهاش، قلت لكم غير شوية الخميره، غير شوية الخميره باش ما تخمرش لكم العجينة. ناخذ هاد الزويته اللي العطريه اللي صفينا، داك ليدام هو اللي حاجتنا به باش غادي نسمنو داك المسيمنات. صافي، غنقطع هنا العجينة، غنشكلها على كويرات صغار. هنا العجينة البنات راه قاصحة، انا ماشي رطبه، راه قاصحة العجينة، حيت الا كانت عندكم العجينة رطبه ملي غديروا فيها ديك العمارة غتولي العجينة مرخيه، ما غتجيكمش دوك المسيمنات او بريوات كيجيكم مقروشين، يجيكم مرخيين. صافي، هنا عندنا هاد الكريسات، هنا راه عندنا هاد الكريسات، كل كريسه غنقسموها على جوج، حتى نعمروهم عاد غنقسموهم على جوج. كنبقى انا كنسمنهم هكا بهاد الطريقة، ندير شوية ديال الزيت بيناتهم وتنحطهم باش كيترخفوا ليا دغيا، ونقلبهم دابا لتحتانيه، ونبقى غادا تنسالي هاد المسيمنات كاملين. جربوها البنات على حسابي، راه كينفعوا بزاف في ال goûter او في رمضان في الفطور، راه كيجيو بنان بزاف. ومع ديك الخضيره اغلبية الوليدات ما تياكلوش الخضرة، تنحاولوا ندخلوها لهم هكا في شي حاجة بحال هكا باش ياكلوها، في بطيبطات او مسيمنات، واغلبيه المسيمنات كياكلوهم الوليدات بزاف. طريقه زوينة هكا كنديروهم فرديين احسن ما نديرو وحده في لاطه، حيت شحال هذيك كنا كنديرو غير مسمنه وحده في اللاطه كندخلوها الفران. وكنقطعوها بحال كنقطعوا البيتزا، كتجي هي زوينة. المهم هاد فرديين باش كل واحد اللي ياكل على قد، واللي بقاو راه تيبقاو في ال congélateur تنسخنوهم عاوتاني. هنا البنات كنسمنهم هكا هي مسمنات، كنورق ديك العجينة اللي عندي كنطويها على 4. هنا راه كانت العجينة باقا ما ترخفاتش عندي، عاد ترخفات من بعد. كنطويوهم على 4 وكنحطوهم تما، ونبداو بالاولى حتى هي تنورقوها بديك الزويته اللي دام اللي صفينا. ساليهم كاملين البنات، عاد ديك الساعة تبداو كتسمنوا فيهم تشكلوهم. كنظن طريقه سهلة، كلشي كيصيبها، كلشي كيعرف ليها. المبتدئات ان شاء الله، البنيات اللي كيكونوا يلا كيتعلموا صابون المسيمنات. كاين عندي طريقات اخرين بزاف اللي بغيتوهم كتبوا لي في ال commentaire، كل مرة نشارك معكم شي حويجه هكا من هادشي المعمر، او اللي بغيتو شي حاجة مرحبا. انا ملي طويتهم حنا 4 كنعاود نسرحهم هكا باش كتجينا ديك العجينة ممرقه، دوك البريوات يجيونا ولا مسيمنات يجيونا ممرقين. كنشارك معكم البنات هاد الطريقة حيت كيجيو زوينين، ما كيكلفوناش شي وقت طويل، دغيا كيوجدوا. والخضره راه كتكون خيزو والقرعه وداكشي كيكونوا غير في الثلاجة. بعض المرات كنخملوا الثلاجة كنلقاو لنا داك جوج خيزوات قرعه هكا بصيله هكا، هادوك ما نضيعوهمش، شدوهم تنخدموا بهم بحال هكا، تنحكوهم ونصايبوا نعجنوا العجينة ونعمروهم هكا، كيجيو بطريقة زوينة. تصايبوهم مربعين او تصايبوهم الشكل اللي عجبكم، تصايبوهم على شكل تبريوات على شكل بسيطلات، نتوما ديك الساعة كتفنوا في الشكل ديالهم كيما بغيتو تصايبوهم تصايبوهم. صافي بغيتو ديرهم بحال هكا كيما عمرتهم انا ودرتهم على شكل هلال، دورتهم بحال هكا كيجيو زوينين. ديرهم على شكل السيجار محينشات كيجيو زوينين حتى هما. شي نهار نشارك معكم محينشات عامرين بالكفته والخضره كيجيو زوينين. كناخذ داك الموس كان هكا كنشرطوهم باش يعطينا واحد الشكل زوين. سمحوا لي الا طولت عليكم الفيديو، غير كنبغي نشرح لكم كيفاش تنخدم بحال هكا. كل مسيمنه نقسموها على جوج ونشردوها هكا بالموس وحنا غاديين حتى للتالي ان شاء الله. ولا بقيتو حتى لهاد الوقيته هادي وعجبكم الفيديو ديروا واحد ال like، اشتراك، commentaire، اللي ما مشاركش يشارك باش يوصلوا كل جديد، وديروا دعمونا بواحد ال like الله يسهل عليكم. كنبغي نقدم التعازي الحارة ديالي لليوتيوبر انا وبناتي في تركيا، الله يرحمها مسكينه ماتت، الله يرحمها ويسعد ضيقه القبور يا ربي، ويصبر بنياتها وعائلتها يا ربي. ألمتنا في الصراحة، كانت انسانه طيبة كما شفتوا البنات. هنا صافي كملتهم، هذيك الزويته اللي بقات عندنا فيها العطريه هي اللي غندهنوا بها المسيمنات الوجه ديالهم. كاين اللي كيدير البيض، انا درت اكتفيت غير بداك الزويته اللي فيها العطريه، داك الليدام دهنت فيه مسيمنات من الفوق، كيجي الوجه ديالهم محمر وكيجي مزيان، يجيو مقروشين. ندخلو للفران، سخنتو عندكم ديال الضو ديروا على 180 درجه، عندكم ديال الغاز كتسخنوه من الفوق ومن التحت، كطفيو الفوق وتدخلوا، نقصوا الفران وتدخلوا اللاطه باش يطيبوا لكم مقادين. هذه هي النتيجة، هي هذه كيفاش كيجيو مقروشين محمرين لذاذ بزاف واعرين. ما نعاودش لكم على القرمشه وعلى الريحة ديال داك الزعتر اللي طالع داك الشيء، ما نعاودش لكم البنات. وبسلامه عليكم، نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.